السلام عليكم ورحمة الله. أهلا بكم مع الجزء الثاني في lesson 5، مكملين مع التوازي الباراليزم. في الفيديو ده هنبدأ نتعلم مع بعض ازاي نثبت الستريت لاين باراليل لستريت لاين تاني، ازاي نثبت تو ستريت لاين دولت باراليل. في طرق كتيرة لإثبات الباراليل هناخدها على مدار السنين اللي جاية، بس في الترم ده هنبدأ نثبته عن طريق الزوايا، عن طريق الانجلز. بيقول لي the two straight lines are parallel if a third straight line intersects them as a transverse. الخطين دولت يكونوا باراليل لو في خط تالت بيقطعهم اللي احنا عارفين اسمه transverse and one of the following cases is satisfied. وحالة من الحالات اللي احنا لسه هنقول عليها دلوقتي تحققت. أول حالة إن يكون عندي زوايا alternate وليها نفس القياس، عكس الكلام بتاع المرة اللي فاتت. المرة اللي فاتت قلنا لو في باراليل وترانسفيرسال وعندي زاويتين alternate يبقى equal in measure. اما لو انا عندي ترانسفيرسال ولقيت عندي زاويتين alternate وهم ليهم نفس القياس يبقى التو ستريت لاين دولت ار parallel. او لقيت تو corresponding angles ليهم نفس القياس، او لقيت تو interior angles ويكون مجموعهم 180. مرة تانية، لو انا عايز اثبت التو ستريت لاين قلنا هنثبته عن طريق الزوايا، بس اول حاجة لازم أن يكون عندي ترانسفيرسال. لما يكون عندي ترانسفيرسال بشوف الزوايا اللي على الترانسفيرسال دي. الزوايا دي اجيب القياسات بتاعتها، في الغالب هيكون مديني واحدة وانا اجيب التانية. لما اجي اجيب زاوية ايه الطرق اللي ممكن اعملها علشان اجيب زاوية انا عايزها بس هو مش مديها لي في المسألة؟ اول حاجة ال V.O.A، تاني حاجة ال adjacent angles اللي هي بيكونوا supplementary لو على same straight line علشان بيعملوا لي straight angle. تالت حاجة ال accumulative angles، ال angle bisectors، ال congruence وال parallel lines. بس هيدي another parallel lines يعني خطوط متوازية غير اللي أنا بثبتهم، أو بالعلامات يقول إن الزوايا دي قد بعض. دولت السبع طرق أو السبع مفاتيح علشان نحسب زوايا مجهولة. يبقى أنت محتاج الخطين اللي أنت بتحسبهم، بتدور على transversal وتشوف زاويتين. الزاويتين دولت لو كانوا alternate وقد بعض في القياس يبقى التو لاينز دولت are parallel. نفس الكلام لو corresponding. اما لو كان interior لازم ان يكون مجموعهم 180. تعالوا نشوف examples مع بعض. في question number 1 بيقول لي prove that straight line AB parallel straight line CD. اي ده وده هما اللي عايزين نثبتهم ان هما parallel. اول خطوة دور لي على الترانسفيرسال اللي هو ده الستريت لاين MN. بعد كده هندور على الزوايا اللي عندي. طبعا انا عندي 4 زوايا فوق و4 زوايا تحت، محتاج زاوية من فوق مع زاوية من تحت بحيث ان يحققوا لي شرط من التلاتة alternate او corresponding او interior. طبعا الزاويتين اللي مديهم لي دولت مفيش بينهم علاقة من العلاقات اللي احنا خدناها، فنمسك واحدة نجيب الادجيسنت بتاعتها. ال 100 الادجيسنت عندي 80 degree. الاحظ الزاوية دي والزاوية دي هما الاتنين corresponding. طالما هما الاتنين corresponding يبقى دولت parallel. يبقى اول خطوة نقول له measure angle BEF 180 minus 100 equals 80 degree. بعد كده اقول له measure angle BEF
F equals measure angle DFN. هما الاتنين بيساوي 80 و they are corresponding angles. Then straight line AB parallel straight line CD. يبقى جبنا الزاوية دي والزاويتين دولت في وضع corresponding و equal الميجر، يبقى الستريت لاين ده parallel للستريت لاين التاني. المثال التاني طبعا الزاويتين دولت ملهمش علاقة ببعض، فهنبدأ نجيب زاوية بالادجيسنت أو V.O.A. هنلاحظ إن هنا لو عملت V.O.A هيديلي corresponding، فهنجيب الزاوية دي 132. فأول خطوة هنقول له measure angle BEF equals measure angle MEA 132 V.O.A. بعد كده اقول له measure angle BEF equals measure angle DFM equals 132، وهنكتب نفس الجملة دي. هما الاتنين they are corresponding angles، فعلشان كده ال two straight line are parallel. في example number 3 هنا مديلي الزاوية دي 122 ودي 58، مفيش علاقة بينهم، فهنستخدم ال V.O.A أو ال adjacent. لو جبت الزاوية دي هتطلع ب 58، بعد كده نقول له هما الاتنين alternate، أو نجيب الزاوية دي 58 ونقول له هما الاتنين corresponding، أو هنجيب دي V.O.A ونقول له هما الاتنين مجموعهم 180 وهما الاتنين interior angles. تعال نحلها بآخر طريقة. measure angle AEF equals measure angle MEB equals 122 V.O.A. بعد كده نقول له measure angle AEF plus measure angle EFC equals 122 plus 58 equals 180, and they are interior angles in the same side of transversal. يبقى then straight line AB parallel straight line CD. Question number 2. In each of the following figures, show with reasons why is line segment AD parallel line segment BC. عايزين نثبت ان الضلع ده parallel للضلع ده. تعالوا ندور على transversal. في AB ده transversal وفي CD ده برضو transversal. اشتغل بمين؟ اي واحد فيهم مش هيفرق عندي. تعالوا نشتغل على ال AB. حددت الترانسفيرسال، بعد كده تعالى نحدد الزوايا. انا عندي اول زاويه مع الترانسفيرسال ده بنعمل قوس من الخط اللي انا بثبت انه بارلل مع ترانسفيرسال، واجي عند الخط التاني اعمل له قوس برضه من بره او من جوه مش هيفرق عندي. نعمل من بره،
من جوه لو عايز اثبت الانتيريور، من بره لو هثبت الكورسبوند. يبقى انا عندي الزاويه دي وعندي الزاويه دي، هما الاثنين في وضع كورسبوند. لو عرفت اثبت ان دي 60 ديجري خلاص يبقى انا كده حليت السؤال. يبقى الخطوه اللي عليها الدور ان انا احسب الزاويه دي. يبقى اول خطوه بنجيب الترانسفيرسال، بعد كده بنحدد الانجل، تالت خطوه نجيب الانجلز المجهوله عندي. قلنا في 7 مفاتيح للحل ان انا اجيب بيها قياس انجل. الاحظ ان مديلي AB و CD parallel، يبقى نقدر نجيب دولت بالالترنيت. يبقى نقول له AB parallel ل CD وال BC is a transversal, then measure angle P equals measure angle BCY 60 degree. بعد كده هقول له measure angle P equals measure angle XAD 60 degree with they are corresponding angles. يبقى AD parallel للBC. تاني فيجر انا عايز اثبت ان AD parallel للBC. عندي AB ده ترانسفيرسال او CD. تعال ناخد الترانسفيرسال اللي هو CD. نحدد الزوايا، دي زاوية ودي زاوية. الزاويتين دول تلاحظ ان هما interior، يبقى لازما هيكون مجموعهم 180 عشان اثبت ان ده وده بره. اجيب الزاويه المجهوله عندي، الزاويه دي من الباراليل التاني اللي مديهولي. هقول له AB parallel CD will BC is a transversal, then measure angle C equals measure angle EBC 110. ليه؟ هما الاتنين alternate. بعد كده هقول له since ان الميجر angle D plus measure angle C 180 with they are interior angles in the same side of transversal then AD parallel للBC. آخر فيجر عندي عايزين نثبت برضو AD parallel للBC، وهناخد ده أو ده ترانسفيرسال. تعالى ناخد إن ده هو الترانسفيرسال بتاعي. نحدد الزوايا، عندي الزاوية دي والزاوية دي. ألاحظ إن هما الاتنين عاملين حرف زد alternate، يبقى لازم الزاويتين دولت يكونوا قد بعض. نجيب الزاوية المجهولة عن طريق الباراليل التاني اللي مديهولي، ده باراليل لده وده الترانسفيرسال، يبقى الزاويتين دولت انتيريور. نجيب الزاوية دي ب 180 minus 124 تبقى 56. measure angle C equals measure angle CDE، وهما الاتنين they are alternate angles then AD parallel للBC. أو ممكن نقول نبدأ من الآخر، هنقول له AD parallel BC because السبب إن measure angle C equals measure angle CDE 56 with they are alternate angles. ممكن تقول الأسباب وبعد كده تقول إن هما parallel أو تقول إن هما parallel علشان الأسباب دي. Question number 3 بيقول لي is ray AB parallel
للاين سيجمنت EF parallel لراي CD. عايزين نثبت ان الضلع AB CD والEF هما التلاتة parallel. أول حاجة تعالى نمسك أول خطين AB و CD. الترانسفيرسال زي ما واضح عندي ال AC الزوايا، الزاوية A والزاوية C، وهو مديلي كمان القياسات ونلاحظ إن هما الاتنين قد بعض، يبقى على طول AB parallel CD. هقول له measure angle A equals measure angle C 45 with they are alternate angles. يبقى then AB parallel ل CD. تعال نشوف بقى التاني خطين CD و EF. هنلاحظ ان الزاويتين دولت على الترانسفيرسال ومجموعهم 180 وهما الاتنين anterior، يبقى التو ستريت لاين دولت are parallel. يبقى نقول له measure angle D plus measure angle E 72 plus 108 180 with they are interior angles in the same side of transversal then CD parallel لل EF. طالما A B parallel CD و CD parallel EF يبقى هما التلاتة parallel، يبقى A B parallel لل EF parallel لل CD. question number 4 مديلي ان ال A belong ل BE وال AD bisect BAC، يعني الزاوية دي قد الزاوية دي، وعندي measure angle EAC 100 وال ACE 40 degree. عايز يثبت ان ال AD ده وال CE ده parallel. اول حاجة تعالى نحدد الترانسفيرسال. هتلاحظ ان عندي 3 ترانسفيرسال، السي دي والسي اي والاي اي، بس تشوف مين فيهم الله اعرف احدد الزوايا بتاعته. تعال نشوف الترانسفيرسال اللي هو الاي سي، الزاويه اللي عليه دي ودي، عارف واحده فيهم يبقى ناقص لي ان انا اجيب التانية، والتانية اجيبها بسهوله ان الجزء ده كله ب 80 علشان دي زاويه ستريت وهما الاتنين قد بعض يبقى كل واحده ب 40. الترانسفيرسال AE علشان تجيب الزاوية دي كلها والزاوية دي كلها يبقى خطواتها كتير. الترانسفيرسال CD مش هتعرف تجيب عليه أي زوايا، يبقى أنسب واحد وأسهل واحد ترانسفيرسال AC. أول خطوة نجيب DAC، هنقول له measure angle CAB equals 180 minus 100 ب 80 degree. والسبب ممكن اقول له قبليها كده ان ال A belong لل BE زي ما خدنا قبل كده في الدروس اللي فاتت. بعد كده اقول له عندي ال AD bisect angle BAC then angle ADC equals 80 divided to 40 degree، نص الزاوية الكبيرة. بعد كده هقول له measure angle ADC equals measure angle ACE 40 degree with they are. ايه العلاقة بين الزاويتين دولت؟ طبعا alternate angle. then
AD parallel لل CE. وكده ثبتنا المطلوب اللي عندي في المسألة. question number 5. الفيجر اللي قدامي ده مدي ال AD parallel BC وال E على امتداد ال BC والميجر انجل B 75 وال D 125 وال DCF 50 degree. عايز يثبت ان ال AB parallel لل CF. ما عنديش غير ترانسفيرسال واحد بس، ال BC. الزوايا اللي عندي الزاوية دي والزاوية دي، أو الزاوية دي والزاوية الصغيرة دي. عارف دي ب 75. عندي طريقتين، يا إما أحسب دي يا إما أحسب دي. أي واحدة فيهم ممكن أشتغل عليها. طبعا هنجيب الزاوية المجهولة عن طريق الباراليل ده. هقول له ال AD باراليل لل BC وال DC is a transversal. هنستفاد منه ان الزاويتين دولت interior، فالزاوية دي تطلع لي ب 55 degree، او ان الزاوية دي والزاوية اللي بره alternate. هشتغل انا على الزاوية alternate. then measure angle DCE equals measure angle D 125 alternate angles. بعد كده هنجيب الزاوية الصغيرة دي measure angle FCE بيساوي، جبت الزاوية الكبيرة 125 أنقص من الزاوية الصغيرة اللي هي 50 degree، هيفضل لي الباقي عندي 125 minus 50 هيدينا 75 degree. هيطلع الزاوية دي والزاوية دي قد بعض. measure angle FCE equals measure angle B 75 with they are corresponding. angles. Then straight line AB parallel لray CF. Question number 6. In the opposite figure, measure angle FAB 60 degree و AF parallel BD و C belong to BD و measure angle ACB equals measure angle ACE equals measure angle ECD. ACB equals ACE equals ECD. وعايز يثبت ان ال AB parallel EC. اول حاجة تعالى نحدد الترانسفيرسال. عندي ال BC ترانسفيرسال وال AC ترانسفيرسال. ال BC ترانسفيرسال يبقى انا عندي الزاوية B وعندي الزاوية ECB. الزاوية دي اعرف اجيبها بالالترنيت، والزاويتين دوت اعرف اجيبهم عن طريق الستريت انجل. طيب ال AC هل اعرف اجيب الزاويتين دولت؟ الزاوية دي سهلة. الزاوية دي هتبقى خطواتها كتيرة شوية، اجيب دي واجيب دي بعد كده استخدم المثلث. تعال نمشي على الترانسفيرسال BC. نجيب الزاويتين دولت الاول. اقول له C belong للBD then measure angle ACB 180 divided 3 60 degree. ومنها اجيب الانجل ECB بيساوي 60 plus 60 120 degree. جبت اول زاوية. تعال نجيب الزاوية التانية من الباراليل. هقول له AF parallel للBC وال AB is a transversal.
then measure angle B equals measure angle FAB 60 degree. بعد كده measure angle B plus measure angle ECB تساوي 60 plus 120 يبقى 180 with they are interior angles in the same side of transversal then line segment AB parallel line segment CE، وده المطلوب عندي في المسألة. Question number 7 يقول لي line segment BD intersect line segment AC at point M وال MB equals MD and MA equals MC. أول حاجة عايز يثبت إن two triangle دولت congruent. بعد كده عايز يثبت إن ال AB parallel لل CD. لو فاكرين طريقة إثبات الكونجرنت هنقول له two triangle AMC و BMD in which عندي شرطين MB equals MD MA equals MC والشرط الثالث ال V.O.A measure angle BMA equals measure angle CMD. Then triangle AMC congruent للتريانجل BMD. وكده ثبتنا أول مطلوب. بعد كده عايز أثبت الباراليل، محتاج أحدد الترانسفيرسال بتاعي AB و CD. تعالى ناخد الترانسفيرسال ده اللي هو البي دي، نحدد الزوايا، الزاوية B والزاوية دي. ازاي اثبت ان الزاويتين دولت ايكوال ان ميجر؟ عن طريق الكونجرنت اللي احنا جبناه. هقول له from congruent we deduce measure angle B equals measure angle D with they are alternate angles. Then AB parallel للCD. وكده خلصنا الجزء الثاني من درس الباراليل. ان شاء الله هيكون معانا جزء ثالث للدرس ده. الدرس ده من الدروس المهمة جدا، علشان كده قسمته على 3 فيديوهات علشان ناخد فكرة ونتدرب عليها كويس، نذاكر الجزئين اللي فاتوا كويس جدا ونتدرب عليه. والى اللقاء مع آخر جزء في الدرس إن شاء الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.